علاش خيرت لانجليز وعلى ما خيرتش كما نقولوا بلد اخر؟ علاش لانجليز بالضبط؟ هي في الحقيقة انا كانت تقول لي واش من بلاد اللي تعجبك، انا نقول لك البلاد اللي تعجبني ايطاليا. لكن الانسان كي يحط العقل، انا شفت باللي بريطانيا هي البلد الوحيد اللي يناسبني. علاش؟ لانه بريطانيا بلاد تعامل، وانا انسان، قلت لك انا انسان كبرت على الخدمه. بريطانيا فيها تسهيلات بزاف، كما فيها تسهيلات فيها صعوبات. انا بريطانيا تعجبني في بزاف امور، وكاين فيها سلبيات صح، لكن انا بريطانيا حاجة اللي عجبتني فيها لانه نعرف ناس بزاف عايشين هنايا، ومنهم عندي خويا انا تاني متغرب هنايا، عنده قريب 23 سنة هنا غربه. يعني الحمد لله، الحاجة اللي جبدتني بزاف بريطانيا، يعني تصلي صلاتك à l'aise، ما كاش الامور اللي يمنعوك باش تبراتيكي الدين تاعك. هذه الحاجة اللي خلاتني، اللي جبدتني بزاف. بعدين يجي العامل، بعدين يجي كما نقولوا الكريه تاعك وكذا.